السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم مشاهدي قناة فوائد منوعة. اليوم جبت لكم وصفة طبيعية قوة في علاج الذبحة الصدرية والسعال، الكحة وجميع مشاكل الصدر. لكن أرجو منكم إخوتي دعمنا بقوة. وصلوا هذا الفيديو بارك الله فيكم إلى مليون مشاهدة، لكي يستفيد الجميع وتكتسبوا الأجر ونستفيد نحن وأنتم بإذن الله. يعني وضع علامة لايك لهذا الفيديو لكي ينتشر، والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس. جزاكم الله خير. يعني هذا هو وقت يعني الشتاء، ويكثر فيه المشاكل الصدرية، السعال والكحة والذبحة الصدرية. يعني تتوفر الكثير من الأدوية الكيميائية في الصيدليات والكثير من الوصفات، لكن هذه الوصفة يعني مجربة وطبيعية وسهلة ومتوفرة في كل بيت. مكونات هذه الوصفة عندنا هنا الدهن أو الدهن العتيق أو الدهن الحر، أي دهن يكون دهن الماعز أو دهن الغنم أو دهن البقر، أي نوع من الدهن. عندنا القهوة يجب أن تكون ساخنة. طريقة تحضير: ملعقة صغيرة من الدهان نقوم بإذابتها في القهوة هكذا، بسم الله، ونشرب الوصفة يعني صباحا على الريق، صباحا مرة واحدة. يعني من الاستعمال الأول يعني ستشاهدون التحسن، يعني يكون هنالك تحسن حتى تشفوا بإذن الله. يعني هذه الوصفة للصغار وللكبار. شكرا على حسن المتابعة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.